Service militaire، اول حاجة كيعطيو كيجي يديروا service militaire، ديك ال service militaire فيه غير الرجالة وكيفرقوا عليهم العازل الطبي capote، حيت كل شيء homo كاملين. تلاقيت واحد خينا والله الا مديزيرتي من العائلة ديالي، محقور شويه، ضعيف، هو زوين. قلت له: مالك اصاحبي هربتي من العسكر؟ قال لي كيباتوا دايرين عليا الصف، راه قتلوني. هرب من العسكر، هرب. عندهم كيفرقوا عليه والطبيب كيمشي عندهم autorisé، حتى كيقول لك العسكر والجيش الوطني الشعبي وقوه ضاربه. واش واحد مشي يدوز العسكر كيعطيو ليه العازل الطبي ويجي يدوي يقول لك حنا رجوله؟ ها حقا باش ما يمرضوش ديك الساعة la syphilis ولا شو والشامبينيون والسيدا. ايوا هادو فيها الرجاله. علاش هذاك العازل الطبي علاش خدام؟ كاين شي عيالات تما غادي يحملوا، كاين شي حاجه. راه الواقع ديالهم راه هو هذا. دابا هما المغاربة ما كيعرفوهمش، لاقيين هذه النغزه ان المغاربة ما يعرفوهمش، كلهم فيهم اللوبيا. وعادي يجيو يعايروا المغربي، قول لي علاش كتعطيو العازل الطبي في العسكر؟ علاش كتعطيو ال capote؟ اليوم فوق. يلا يا يديروا به l'anniversaire. راه هذاك الشيء دابا انت كيضحكك، انا راه عادي، راه هادشي كنشوفو عادي. انا قراو معايا ودوزو l'armée عادي. مولفين تبعك. والله ما املك غير الا اضحك حولي. لا صراحه، لا، شوف السي والله لا صراحة هادشي زعما شيء خطير. انا تنعاود نفكر وتنقول زعما الحمد لله، الحمد لله والشكر لله. نهبطوا نبوسوا الارض بكل عيوبنا. الحمد لله على هذه الارض، والله الحمد لله. والله العظيم السي عبد الكريم تماك دخلتي الله على للحمام. هذه الارض. شتي تماك عند القراقيرو، والله الا دخلتي للحمام بالله، والله يسمعوا مغربي تدخل للحمام كلشي يدور به، كلشي décapotable كاملين. هادشي راه واقع، غير ولا تكره راه ما كاينش. راه وجيو يهضروا على المغرب. المصطلح ديال décapotable عاوتاني هذا مشكل. انا هضرني جنبي بالضحك في راسك عبد الكريم، والله العظيم الا اش غادي نقول لك ماشي. لا، عرفتي علاش اخويا؟ اخويا شوف. لا، دابا اش كنقول لك؟ دابا شوف. تصوروا حنا ما نرميوش عليهم الباطل، هذا واقع ديالهم، يبغيو ولا يكره، هذا واقع ديالهم. كاين واحد القشله معروفه، كلهم طرنزه بدن كاملين، داكشي مخلط، سيدي بالعباس سيدي علي بن يوم، وحتى هذيك القشله متلاخين فيها غير هما. هما عادي ما كتشوفهمش اصاحبي، شنو ما كتشوفهمش. راه ما كانش اللي مشى l'armée وما داروليش بحال اللي داروا شنقريحه في المغرب، traumatisation générale. هما مع هادشي عندهم عادي. انت كيجيك هكذا ها كيلعب عليك ديك الرجوله، كلشي داك l'armée عندهم كيدخل ضروري ما يدوز. كلشي. دابا اكيد ان هادشي اللي كيقول سي غوتي راه واقع. خويا شوف يا لانه ربما عاش بيناتهم، ولكن هاد الناس، الغريب في الناس انهم كينكروا هذا الشيء. دابا ملي كيجيك واحد بحال بونيف ويطلع ويبقى شاد في المغرب غير في بوسبير با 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 با، با للاسف. والغريب في الامر انهم ما كيخرجوش هما ويواجهوا الواقع ديالهم ويقولوا: اسمع، هذاك الشيء راه كاين عندنا، كي كاين عند المغرب، كي كاين عند مصر، كي كاين عند تونس، هي بنسب مختلفة ولكن راه موجود، وهذيك ظواهر اللي هي كاينه. لا، كيجيو كيهضروا بحال تقول هما سبحان الله العظيم هما ملائكه، غير الناس اللي هما دايرين. الجزائر فيها. مع انه واقع هم الدولة الوحيدة اللي عندهم كل شيء معلن. شوف، حنا كانوا كيديونا من المدرسه كيديونا عند الطبيب الروسي. فاش كيقلبنا المحلول واش فينا la syphilis. انا وليت شاك. عادي. انا وليت شاك فيك. كيقلبوا والله الا صغار، كيقلبوا واش فينا la syphilis، كنمشيو عند الطبيب روس. ايوه، ايه هو ولا في السيس؟ واحد المرض جنسي، واحد المرض جنسي يصيب. واحد اللعيبة كتشد القلم ديال الرصاص، فهمت؟ هما كيقلبوا. مزيان ملي جيتي بكري، مزيان. كون لقيتي تما كون راك ماشي غير لوبيا انت، كون دابا لوبيا وعدس وحمص. انا فاتني فقره مهمه. انا دابا شوف، هادشي انت كيضحكك وانا راه كيجيني عادي، كنت كنشوفو عادي. يمشي l'armée كيجي يحكي لك وها واش وقع ليا، ها واش وقع ليا، عادي. انا اللي بقى فيا. عشان كده هم الدولة الوحيدة اللي عندهم نانو بيغني علني، الشيخ نانو والشيخ مراد، وعندهم كيعايروا الناس بداك الشيء، كيعايروا المغرب بهذا الشيء، كيعايروا المغربيات المغاربة. هذا الشيء علاش خلاني انا نقول لك هذا الشيء راه واقعي، راه واقعي. ما يعايرش العيالات. انا ولد المؤسسة العسكرية، وكان لي واحد الفترة انا رانا دوزت اخويا تحية للقوات المسلحة الملكية. اخي انا ولد المؤسسة، انا عز خير المؤسسة، تنغشموا فيك غير الريحة والله الا بتي فيها. عندنا في مصر نفس الحكاية، ياخد شهادة اسمها الشهادة الحمراء، فلما كانوا يحبوا يعايروا واحد يقول لك غير يشموا فيك، شوف يعني يخلوه فيه العار طول عمره، غير يشموا فيك الريحة. ما تباتش فيها بديك الليلة، شموا فيك الريحة الباب. هادشي بطبيعة الحال ما كنسمعوش في مؤسساتنا هذه. شدوه كما ولد مع لاصل في وجده، واش راه ربما نبيل هرباز راه عارفها القصة ديال بوخروبه اللي كانوا غادي يقتلوه، لقاوه وقايد صالح في l'affaire ديال مكانه، ياك لقاوها هو برنزا بادن، ها والناس شدوهم ليه هو لا تاكيد، ها المسمن كيتصاب هو المنوي داير بيناتهم. ها السلام عليكم الاخ الغوتي، راه كنتكلموا حنا الا كنتكلموا على التاريخ. السلام عليكم. بعدا الا كنتكلموا على التاريخ الله يجازيكم بخير، راه كنتكلموا على des articles de loi. راه فرنسا من شداتهم في 1832 جات لقات الدعاره الذكورية مشتتة وخرجات خرجات des articles de loi في la constitution عندهم، كتقول لهم هاد الدعاره كيفاش نقننوها. قننت الدعاره الذكورية عندهم بواحد الفصل. ها الفصل هذا الا بغيتي واحد عنده قل من 12 سنة، الا بغيتي من 12 راه انا والله حتى كنحشم نتكلم على هذا الشيء. عافاكم الله يرحم الوالدين، الله يرحم الوالدين، دوزوا هذا الشيء والله العظيم. ماشي شوف، لان الاخ الدكتور صنايبي تكلم على هذا الموضوع وبحثنا فيه. انا ملي مشيت بحثت على هذا الموضوع هذا وشفت ما قام به العثمانيون، هذوك السفله، لانهم كانوا عندهم مع الغلمان وكانت عندهم ثقافة، ماشي غير ثقافة، كانت عندهم العثمانيون كانت عندهم في l'ADN ديالهم الغلمان، كانت عندهم شيء عادي. ملي كتشد واحد الدولة وكتحتلها لمدة 350 سنة وكتاثر فيها هذيك الثقافة ديال راك فاهم. نحن المغاربة، وهذا هو الجميل، نستحي انا كنتكلم والله القسم استحي انني نقول لك لما الدولة العثمانية لما احتلتهم وجات ودارت فيهم، ما كنقدرش نتكلم ونعطي les détails، واخا عارف les détails. هذا هو المشكل. الدولة العثمانية كان عندها ديك الثقافة ديال الغلمان، كانت عندهم شيء عادي، وعندهم منين جات الجزائر العاصمة ماشي الدولة الجزائر. الله يرحم الوالدين، الله يرحم الوالدين، قلت والله العظيم لا ضرني راسي قسما بالله لا ضرني. ما كيعايرونا بهذا الشيء السي عبد الكريم. لا كاين الله يعايرونا. الكلام على الجزائر كله بيضر الراس، يعني ما جاتش على دقس عبد الكريم يعني. حنا دكتور بن والله حنا كنديروا غير واحد. عماد دكتور عبد الكريم، اهلا وسهلا، ça fait plaisir والله اخويا الدكتور عبد الكريم. اخويا y a pas de mal à parler de ça، il faut en parler. والله انا تنقول لكم انا مرا مغربية، راه خاصنا نهضروا في هذا الشيء، راه ماشي مشكل. راه عندهم جوج ديال les associations مقننين ويدعمونها وتدعمها الدولة، جوج، وحده سميتها الوان وحده سميتها LGBT. Voilà. وعندهم le club سميتو جوهره très connu par les homos les gays في les Andalouses، مشهور جوهره تماك فين كاين نانو. On ne dit pas quelque chose de mal، راه c'est un truc qui est normal chez eux، راه عادي عندهم. السي بونمر، دكتور بونمر والله العلي العظيم الا عادي، عادي عندهم. ان احنا بس اللي مش عادي عندنا، احنا اللي عندنا ماشي عادي، راه احنا اللي عندنا. الله يرحم باكم، راه الوزير الاول كاع دابا كاع، راه الوزير الاول ديال فرنسا دابا كاع اصاحبي، علاش راه عادي داك الشيء اصاحبي، مالكم؟ لا ماشي الله لا جمال ولا روسي، غير سمحي لي، لوراسي عادي، لوراسي الغوتي راه ماشي. شيء عادي، شيء مقنن من 1832 لما دخلت فرنسا وقالت الدعارة الذكورية، كان داكشي كبير عندهم، حتى قانون. أوصيكم دخلوا وشوفوا كيف فرنسا ودخلت، من دخلت عندهم الجزائر قننت الدعارة الذكورية ب des articles. ها كيفاش ديروا، ها كيف، ما ندخلوش ب les détails، دخلوا تلقاوهم، كاين الارشيف كاين. لا، وتصديقا لكلامك يا استاذ مختار، لو دخلت على كتاب توبوغرافيا.